تنتمي الى عظمى كتستافد مجموعه ديال الامتيازات، وخير دليل انه القاعه المغطاه كاينه بعض الجمعيات اللي ما كتستافدش منها، وعندنا الاسماء ديال السيد الرئيس. كاينه جمعيات ما كتستافدش بهذا الجانب هذا بحكم يمكن عدم الولاء ديالها ولا الانتماء ديالها ولا شوف المبررات اللي كتعطى من هذا الجانب هذا، اللي كنعتقد انه هذا القاعه المغطاه هي ملك للساكنه وملك لجميع الجمعيات، طبعا الجمعيات هذه كما جاء مثال ديال الاخ احمد نظرة بسيطة، يعني الحالة ديال المدينة على مستوى الطرق على مستوى الباقي والاعتمادات المالية المخصصة. أنا كأخاذ نفسي أنني نمشي لمدينة أخرى استقرات، إلا مشيت لحالة ديال الطرق داخل المدينة حالة كارثية ومزرية، ما كنعرفش كيف ما نستعملوش العين في المجلس ولا العين المقاولة الواحدة اللي أخذت أشهر كاملة. ولا كما قلت أنا داخل مجلس الصحة أنا راه عندي جريدة، يعني بالنسبة الطرق والمسالك اللي كاملة محصرة. ماشي مشكل. أنا قلت خاص يعني هاد السيد الرئيس يعني هاد الطرق هذه طبعا ما كنعتقدش انه كاين اعتمادات ماليه كل سنه مخصصه من اجل فتح مسالك جديده او لا السيره ديال هاد الطرق، ولكن كل سنه كنعرفوا حنا هاد الطرق ولات مهترئه، ولات يعني عباره عن حفر الى بديتها من حدا البلديه تهود سيدي رضوان تهود الزبوز. كيما مشيتي كتلقى هاد الكارثه البابي والبابي السيد الرئيس راه كان عداد، وهذا نتوما بالنسبه لكم بابي يعتبر واحد الانجاز كبير او كتفتخروا به، ولكن تشوفوا السيد الرئيس راه كامل هو واش الخلل في المقاولة، واش عدم وجود يعني اطر ما نقولش اطر يعني موظفين اللي كيتبعوا الاشغال في المستوى ديال هذا البافي. ما بغيتش نفهم انا هذا البافي كيفاش كيدار وفي نفس الوقت كيهاول الطريق، وهذا كيدخل يعني في اطار ديال التبديل ديال الملعب وفي اطار عدم النجاعه وعدم الحكمه الجيده في هذه المجالات. اذا ملي كنمشيو حنايا مشينا محمد الخامس في طنجه والطبيب دار هذه ما عرفش شحال سنه من 6 ولا 7 وباقي لحد الان، حنا يلاه درناه كامل هو. بالنسبه نشوف الحاله ديال الاسواق ديال المدينه، حنا عندنا السيد الرئيس هنايا النقطة التاسعة المصادقة على قرار نزع ملكية الأراضي قصد إقامة الأسواق. وحنا السيد الرئيس مستبعد الأسواق اللي عندنا يتم الصيانة ديالها والفتح ديالها. حنا عندنا أسواق داخل المدينة ولات مرتع للنفايات وللفوضى وللجريمة. أنا ما عندناش محتاجين شي نفتحوا الأسواق، غير هذه الاسواق هذه اللي عندنا نحرصوا على انه تبنى او لا تدخل فيها شي اصلاحات او لا اعاده الهيكليه ديالها بالشكل اللي يمكن له يستوعب يعني هاد
كنعيشوها، الظاهره ديال الفراشه، ديال الباعة الجائلين، ديال يعني مجموعه من الظواهر المشينه اللي ولات عارفه دينا ديال الاقتصاد. فيما يخص الاسواق والحاله هي ظاهره وجليه للعيان. فيما يخص المنتجات، فيما يخص السوق الغربيه، فيما يخص السوق ديال بوشويكه بلاد مينا، انا عندي واحد رساله من عند السكان ديال المنطقه كيقولوا اودي هذيك السوق ولا مرتع للفوضى، للجريمه، وملجا للشمكري. بدنا نتسالوا على السوق ديال الفجر، شنو ما اديروا السيد الرئيس. والسوق الفجر حنا واقيلا درنا نقاشات فيه مستفيضه وما كنعرفوش شنو المآدير اللي لحد الان. لان الهدف ماشي شكون اللي كيدير العالميه ديال عدم النجاح ديال هذه الاسواق هذه. اما من الناحيه ديال التصميم ديالها ما كيدارش في واحد المنطقه اللي يعني اهله واللي يمكن تستوعب مجموعه ديال الفراشات ولا مجموعه ديال الباعة الجائلين، او لا كاينه اعتبارات اخرى هي المضاربه في هذه المجالات. لان حنا بالنسبه لنا هذه الاسواق الهدف منا هو تخفيف من الحده ديال الفراشه وديال الباعة الجائلين، واللي كنعتقد انه المدينه اصبحت مفتوحه ومباحه لجميع من لا مهنه له. لان هنايا كنتحدثوا على الهويه ديال مدينه الاقتصاد بالاستراد. ما بقات عندنا لا هويه تاريخيه ولا تجاريه ولا اقتصاديه، ولا تم تغيير الهويه ديال هذه المدينه. بالفعل مجموعه من السلوكات، مجموعه من الاشياء اللي كيتندى لها الجري. اذا بالنسبه لنا كاينه مجموعه من الملاحظات ومجموعه من الاستفسارات. ما يمكنش انني نقول كل شيء وغنكتفي بهذا القدر، ولكن انا عندي واحد رساله موجهه للمجلس، اننا من خلال المعارضه التي قمنا بها خلال هذه المده، اننا كانت معارضه هادفه، معارضه مسؤوله، لاننا على الاقل نخليو شي حاجه من هذه السكينه. وعلاش يعني ذكرنا بخير، بغينا انه هاد حنا المجال يمكن يمشي، يمكن يبقى، اللي كيبقى هو العمل اللي كيقول لك من سن سنه حميده، يعني كيبقى الاثر ديالها، كيبقى جانب اخر فيما يخص الحساب الاداري، فيما يخص يعني ما استخلاصه واللي مرتفع، المساله ديال الاسباب ديالو والتداعيات على مستوى التنميه المحليه هذه غنخليها وغنكتفي بهذا القدر. وشكرا السيد الرئيس. وانا ارد على فقط اريد ان اعبر عن هذه مرحبا. فصورة القصر الكبير بطبيعة الحال في ظل السير ديال هذه التجربة، اللي بغى يعرف القصر الكبير يوم في الصباح بكري يشوف هذه المدينة كيفاش ولات، أو في الليل. بطبيعة الحال كيبان كتبان المدينة في واحد المظهر لاعق. مثلا بطبيعة الحال التجهيزات وهذا الشيء ديال البنية التحتية اللي تغيرات اتجاه الأحسن بطبيعة الحال، إلا أن كيبان هذه المدينة كتمشي بواحد السرعة ثانية. هناك سرعة ديال المنجزات الكبيرة اللي كتأهل المدينة، وفي يجي
بجوارها ولا بجانبها هناك واحد السرعه اللي هي بطيئه تتعلق بالتنظيم داخل المدينه. وهذا هو اللي فيه الاشكال. اغلب الناس اللي كيتكلموا على الاقتصاد الكبير كيقول لك زعما هذا المجلس هذا مشكور دار مجهودات جباره في تاهيل المدينه في المجال الرياضي في المجال الاجتماعي في البنيات التحتيه، الا ان ينقص واحد المجال اللي تشكو منه السفينه وهو ديال احتلال الملك العام. وانا كنقول مجهود الان اللي خصو يتبدل هو في اتجاه على الاقل تحرير الملك العام من هذا الاستغلال المفرط، ولا سيما من بعض الاعضاء بعض المقاهي. فهمتي؟ لا نتكلم على ولذلك المشكله لا خصو يكون حاضر. كثير من الناس عاود يتكلموا يقول لك المشاريع كبيره جدا يعني في تسهيل المدينه، ولكن واحد الجانب اللي هو اساسي واللي هو مطلب رئيسي ديال السكينه ولا سيما ديال الشباب هملته اللي هو التشغيل. صحيح ان التشغيل هو واحد المطلب اساسي، وهذا مطلب طبيعه الحال يشتركوا فيه يعني من الاختصاصات اللي هي ديال الدوله، ويشترك فيها ايضا الجهه والاقليم وكذلك الجماعه المحليه. الا ان الدور ديال الجماعه المحليه في هذا الجانب بالخصوص فلا يمكن ان نتكلم عن العمل في اتجاه مثلا توفير الشغل لابناء المدينه، الا اذا كان مقرونا بواحد تقطيع ترابي يعني اذا بغينا نقولوا ناجح. التقطيع الترابي بطبيعه الحال اللي مثل القصه كبيره حتى لا نغلط على المواطنين. فهمتي؟ راه المساله تبدا تقطيع الترابي. التقطيع الترابي اللي كان افيد وكان يليق ويفيد الشباب ديال المدينه في هذا الاتجاه ديال التشغيل وداك الشيء، كان هو مثلا يمشي في اتجاه مثلا هذه المنطقه ديال الصنادره وداك الشيء، لان هي منطقه جذابه تقدر تخلق فيها مثلا واحد البنيه تحتيه ديال ما يسمى مناطق صناعيه اللي ماشي اقتصاديه. على الاقل كاين مكان خص اللي يدير فيه واحد مناطق صناعيه اللي غادي تجلب مستثمرين، وبدون مستثمرين و يعني المحطات ديال الانتاج داخل مدينه القصر الكبير لا يمكن ان نتكلم عن هذه النقطه. وشكرا سي رئيس. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا سيدي الرئيس المجلس والاعضاء رؤساء الاقسام الساده الحضور. اولا اود ان اشكر السيد الرئيس على تقريره القيم او عرضه القيم اللي الحقيقه كنا كنحنا في طالب التسيير المجري كنا كنقراو عام 2014 لدرجه انهم كذاش كنعطيو اهميه للسنوات السابقه والعمل اللي دار، لكن فكرتينا ديال الله يعطيك الخير. انا كنديروا العمل وكنساو. ما لاحظته من خلال عرضكم هو هنايا وعطوني السيد الرئيس يعني تمكين جميع الحضور من هذا العرض هذا لكي يستانس به ويعرف فعلا حقيقه ان العرض بسرعه. قد ينسى الانسان الارقام، قد لا يلاحظها، قد لا يعرف يعني التكاليف الفعليه اللي هي، ولكن اذا عندنا سميتو مره يفتحوا ويعرف فعلا ماذا كلفت هذه المنجزات لجماعه مدينه القصر الكبير. واسمحوا لي سيد الرئيس ان امارس نوعا من المعارضه اذا صح التعبير. اولا في هذا الصدد اسائلكم السيد الرئيس عن ما هي الاحياء او ما هو عدد الاحياء التي لم تكن تتوفر على قنوات الصرف الصحي والقنوات ديال صرف مياه الامطار قبل مجيئكم في الولايه السابقه من سنه اكتوبر 2003. ثانيا، ما هي الشوارع التي كانت معبده او مرصفه وليس التي لم تكن معبده، التي كانت معبده ومرصفه
قبل أكتوبر 2003. ثالثا، أين كانت تذهب مياه الأمطار في المدينة أولا؟ ثانيا، في جميع أنحاء ديال المدينة وأحياء المدينة. رابعا، ما هي المدة الزمنية لصلاحية واحد الإنجاز مثلا معين؟ مثلا كنعرفوا القناطر عندها واحد الأجل ديال 100 سنة، ولكن الطرق خصوصا التي تنشأ على منطقة فقط يتم الحفر ديال الواد الحار ودفنه ومباشرة يتم تغطيتها، نظرا لما كنا نعرفه في الولاية السابقة بالخصوص أن جميع الطرقات عندما كنا نبرمج في إطار المجلس مثلا صفقة للتسفيد، نجد أنه كان لا بد من مضاعفة المبلغ، وبالتالي البحث عن مصادر التمويل الذي يعادل التكلفة ديال الإنشاء أو تجهيز ذاك الطريق هذيك فقط لتهيئة الواضحة. وهل كانت المدة الزمنية لجميع الطرق خصها تكون مدة أبدية أم أنه ضروري؟ ولذلك في برامج جميع المجالات ديال جميع الجماعات هناك ما يسمى بميزانية الصيانة والتسيير. إذا كان هذه الطرق إذا صيناهم مرة ما عمرهم يعاودوا يتخسروا لأي ظرف من الظروف ولأي سبب من الأسباب، يعني أنه كان يجب أن لا تكون هناك ميزانية للصيانة. وكم من الطرق التي فتحت من أجل فك يعني الضغط وفك الضغط على شارع 20 غش الذي كان هو صراط وسط ما بين قنطرة وادي اللوكوس بجهة الرباط وباقي أنحاء المدينة. أنا كنعرف بأن الشارع الوحيد اللي إلا بغيتي تدوز دخلتي لقصر الباب باش تخرج من خصك تدوز شارع 20 غش، دخلتي من الجهة الأخرى خصك تدوز 20 غش. كم من الطرق التي فتحت وللتنفيس على هذه الشوارع، وكذلك شارع ديال البلديه وشارع واد المخازن وشارع طابا. ما يكونش جاوب السيد الرئيس وحاولوا ان يجيب. بالنسبه للمنجزات، وهنا احيي فيكم يعني التذكير في الولايه السابقه، وهو اللي ما عمرنا كنا نكرنا الاداء ديال الاخوان ديالنا في حزب الاستقلال ونشيد بهم دائما، وعلى الاداء اللي قاموا به والتضحيات ديالهم وبداك ديك القوه الاقتراحيه اللي كانت، ثم بما كان من التزام لانجاح الولايه ولانجاح العمل الجماعي في اطار واحد المجلس اللي كان فعلا ادى واحد الدور اللي هو كبير. صحيح انها كانت بالنسبه لي انا التجربه الاولى، لكن علمت منها ما علمت ورأيت منها ما رأيت، ولا يسعني إلا أن أشكر الإخوان سواء سبيرس ولا قندروش ولا الأخ أسامة الجبالي اللي مازال معنا ولا الأخ دامون. هذو لن ننسى يعني التضحيات اللي كنقوم بها ونوقفوا رجال بكل صراحة، ونقولها سنبقى نقولها حتى لا يقول أحد غير ذلك. بالنسبة للطرق، أنا السيد الرئيس كنعرف كنت ساكنت في المرة الأولى في السكنية تحت مجموعة باب، وكنت ولي ذكرى مع واحد الأستاذ العزيز لا ما ذكر سميتو. كنا كنخرجوا من الدار، السيد عنده شوية في الدار شي شوية، كنا كنخرجوا من الدار كلها حواري كلها ماء كلها غيس. كاين الناس كيديروا بجنب الدار كيديروا واحد الرصيف صغيور، ماشي خرجوا من الباب ديالهم وبقاو غاديين معاه حيطة. لكن ضروري الا بغيتي تقطع جهه اخرى خصك تدوز في الغيس ولا تخرج، وبالتالي خصك تختار المكان المناسب. كنا نحاول دائما داخلين مع التسميه، عمرنا كنخرجوا بعادين شي شويه، كنخرجوا شويه مع الثانويه والمحمديه، وبالتالي كنكونوا جايين شويه كنقول لي زعما شويه، ما ان نمر يعني من ديك 30 20 متر حتى يسقط في ضايع من الضايات. وليت كنقول لي اسي سعيد خرجتي من الباب الله يرحمه عرفت الغيس والماء عاد يزيد معايا نيشان. هذا إذا دل على شيء فإنما يدل فعلا أن المدينة من حيث البنية التحتية كانت منعدمة قبل 2000 إلا باستثناء وقولها شارع، هذا الشارع اللي تصلح هو الشارع ديال 20 غشت، وكان عقل كدار واد الحار الشارع محمد الخامس وتم الإصلاح ديالو. من غير هذا الشيء هذا ما يكون لدي أي فكرة على شارع ما
او زنقامه كانت مصلحه لا من الواد الحار ولا من سميتو من التغطيه سواء بالسيف ولا بالرصيف. اذا شموليه الامر كتقول ودي ان المدينه كانت تنقصها الكثير من المنجزات. وصحيح ان في اطار سياستنا السابقه كنا نهجنا اولا خص الناس يتحيد لهم الغيث من باب الدار، ماشي نديروا رخام ولكن يتحيد الغيث. مشينا بالهاجيه نظرا للامكانيات الهزيله، ومن بعد جاء الامر باننا وكنا كنشركوا حتى السكان لدرجه ان الناس كانوا كيساهموا فعلا في البدايه، وهذا يعني ان الناس ديال القصر الكبير يعني الناس قادين يصلحوا الامور ديالهم. خص غير ما تكونش السياسه هي الهدف الاول، وانما العمل هو الهدف الاول. وبالتالي كانت مساهمات، لكن كنا نجد اشكالا في استمرار هذه السياسه نظرا لاننا كنصطدموا مع احياء وازقه فيها الناس لا قدره لهم على مساهمه حتى بسنتيم. وبالتالي فكرنا من بعد سميتو فكرنا بالقضيه ديال انشاء صفقات، اعداد صفقات يوليو المقاولين هما اللي غيديروا الشغل كامل، لا من الواد الحار ولا من التسفيد ولا من التمريض ولا من واهتدينا من بعد بالقضيه ديال فكره البابي اللي جربناها في سيدي يعقوب كتجربه، ولما لقينا انها لقات استحسان لقينا بان الشيبور ديال الطبلات الحقيقه ضيعنا فيه الوقت، لكن ما كانش هذا الطبلات هذا البابي ما كانش نهائيا يخطر على البال في ذلك الوقت، لان كان غير رخيص جدا خصك تفكر باش من مكان. ولقينا بان فعلا حتى من حيث ان الزنقه الطبلات اللي كتجي تصايبها وتجي عاوتاني الناس كيكون عندهم مشكل ديال الواد الحار كيبغيها يخرج يربط ولا يسرح القادوس كيخفرها كتولي ما فيها ما يتشال. طب البافي ممكن يتصلح ممكن كذا. هذه سميتو. واستغرقنا الولايه السابقه كلها فيما يخص هذه البنيات ديال الواد الحار الطريق والاناره. بطبيعه الحال الفكره كانت عندنا هو يجب اننا نقتحم جميع المجالات، خصوصا ان المدينه تفتقر الى كثير منها. ولذلك عندما جئنا في الولايات التاليه والحمد لله يعني وجدنا انفسنا اولا غطينا واحد القسط كبير جدا الحمد لله بالبنيه التحتيه الاساسيه اللي هي الطرقات والواد الحار الى اخره. ونعطيكم غير مثال بالنسبه للواد الحار السكرينيه ما كانش فيها الواد الحار، السكرينيه مدينه اللي كتشوف الحي هو وكتحفر الطريق كتبغي سميتو حفر الطريق كتلقى ما كاينش الواد، الناس كيمشي الواد الحار ديالو تحت الديار. اذا من بعد هذا الامر هذا الاخوان فكروا بطبيعه الحال، وهذا التفكير كان دائما، ولكن لا يمكن انك دير مثلا معلمه بحال دار الثقافه في القصر الكبير والناس كتجي ليها بالغيص بالبوقه. لا يعقل يعني منطقيا ما مقبولاش، وحتى التهيئه ديالها نجيو بالغيص ندخلوا لها دوزه عام ما يبقى فيها ما يتشال. اذا من هنا من بعد جات الفكره ديال ضروره يعني لمس باقي مناحي الحياه ديالنا، خصوصا ان الفئه العمريه ديال الناس اللي كتعيش في المغرب كامل بشكل عام وخصوصا بشكل خصوص هو فئه الشباب. وفئه الشباب عندها متطلبات كثيره. فئه الشباب راه اكثر فيهم ما كيهتمش بالطريق، ولكن يهتموا فين غير الوقت ديالو، سواء ثقافيا او رياضيا او ترفيهيا. ومن هنا جات الفكره الحمد لله واهتدينا الى منشآت الحمد لله الآن هي كتشهد على راسها، ونتمنى ونرجو أن يستمر هذا الأمر هذا في الولايات اللي ماجي، سواء كنا حنا نسيروا ولا كانوا صغيرين، غير يمشيو بنفس العقلية وبنفس المنهجية ديال العمل، وما يخليوش أنه توقف الأمور في هذا الحد هذا أو لا تراجع. فيما يخص السيد احمد ذكر القضيه ديال الشعير وفكرني فيها الله يجازيه بخير. صحيح ان الجماعه باستثناء الاخوان اللي كانوا فاتوا شي 4 ولا 5 ديال المهندس ولا 6 الى اخره، ما كانش امكان باش نشغلوا نظرا اولا الامكانيات، ثانيا كان هناك وفره في الموارد، كان هناك اكراه ديال يعني ازاله بعض الاسلاك ديال السلالم في الوظيفه. اذا الان الامور
المختصات، ولكن يجب تغطية بعض النقص الذي ظهر. ولكن هذا لا يعني اننا ما اخترناش سياسه التشغيل. لمعرفه اخواننا وللعلم ديال الاخوان كاملين ان في اطار تشجيع التشغيل وخصوصا التشغيل الذاتي درنا واحد الانجاز ما عمره كان في البلديه، وهو اننا في اطار خلق مشاريع شخصيه ذاتيه يعني درنا واحد العمل اللي هو جبار، وهو تبسيط المسطره ديال الحصول على الترخيص. كنا شحال هذه كانت كتجلس 6 شهور 7 شهور عام عامين ونشوف واش دير الترخيص ديالها او لا، وكان حتى واحد ما كيبغيش يدير الترخيص. لكن بتشجيعنا لهذه العمليه باستعمال طريقه ديال لجنه محليه فيها المجلس البلدي، فيها السلطه المحليه، فيها الوقايه المدنيه، فيها وكان السي حمد هو السي حمد البكور شاهد كان حتى هو كيخش في اطار الغرفه ديال التجاره والصناعه او ديال الصناعه التقليديه وحتى ديال التجاره والصناعه. شجعنا هذه القضيه ديال الخليات او اللجنه المحليه كشباك واحد، كفكره ديال الشباك الواحد، بمعنى الانسان او اي مواطن عنده غرض الترخيص كيجي كيقدم الطلب ديالو للبلديه، والبلديه كتقوم بالباقي ديال الاشغال. هو كيعرف غير دير اللجنه تزور المحل ديالو، تشوف المحل كي داير واش مؤهل او غير مؤهل، وكيجي من بعد اذا وافقت اللجنه على سميتو، واذا لم يكن هناك وجود معارضه للسكر. هناك اشير الى ان مدينه القصر الكبير لا توجد فيها احياء مهنيه او اماكن للصناعات وللخدمات وللتجاره، بينما ان جميع التراخيص تلقى في الحيات، لان القصر الكبير حي سكني وليس مدينه منظمه، لان لم يكن هناك تصميم مديري، لم يكن هناك تصميم ديال التهيئه، لم يكن اي شيء، وبالتالي العشوائيه فيما يخص التعبير وفيما يخص الخدمات وفيما يخص هذه ماشي حنا اللي درناها، هذه كانت. وبالتالي كنا ما بين نقيض ونقيض، اما ان نرخص للناس من اجل يعني يكسبوا قوت اولا، ثم يشغلون معهم في اوراشهم ناس اخرين، وهذا فعلا كان عنده فعلا واحد رد فعل ايجابي، لانه فعلا فتحنا واحد الباب واسع امام الشعب. وكان ما كنتش ناوي سميتو، الا كنت نجيب لكم الارقام ديال العدد ديال التراخيص اللي تمنحت، وباستثناء قلت هناك بعض التراخيص ديال الانشطه المزعجه. هنا كنا دائما نحترم ما يخص نحترم رأي السكان فيما يخص المعارضه ديالهم لنشاطنا، خصوصا اذا كان هناك اي ازعاج